الغلط اللي كيديروا الناس هما كيفرشوا الصالون قبل ما يعلقوا التريه ديالهم. هي التريه راه كتكون قبل من الصالون. علاش؟ حيت التريه فيها الغبرة، فيها الثقيب، وبعض المرات كيقول لك حتى كنفرش الصالون عاد نعلق التريه، يعني على حسب الديكور. هو الديكور ديال الصالون ضروري غيكون بلدي، يعني غيبقى لك انت غير اخر موديل اللي غديري. وعندك جوج اختيارات، عندك يا اما الاختيار الاول تيكون الصالون كيكون بلدي كتبغي دير ليه النحاس. الاختيار الثاني اللي دابا اخر موديل كاين هو هاد التريه هادي غنسميوها العروسة. علاش؟ حيت موديل جديد يلاه داخل 2026، فيها اربعة العبارات. بالنسبة ل 30 سنتيم ديالها غنديروا لها 550، 40 سنتيم 850، 50 سنتيم 1050 درهم. اما الكبيرة ديال 60 سنتيم غنخلي لكم 1350. الا بغيت دوز la commande ديالك من خلال رقم الواتساب ديالنا. بالنسبة للتوصيل راه فابور، توصلك قلب عاد خلص. ومرحبا بكم عند ليم ديكو. لوم ديكو.